بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس
هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. المصور له الأسماء الحسنى. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله